بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكمل مع دروسنا الرابعة ابتدائي في اللغة الفرنسية. اليوم حنديرو صفحة 47 47. Je lis et je comprends. Je lis et je comprends. أنا أقرأ وأفهم. Lis le texte. Lis le texte. اقرأ النص. Le texte هذا هو النص. La fête du Mouloud. La fête du Mouloud. حفل المولد. J'assistais aux préparatifs de la fête. Les plateaux de gâteaux aux amandes et aux dattes prenaient devant moi le chemin du boulanger. J'entendais plusieurs jours à l'avance mes amis parler des jouets d'habits neufs. إذن حفل المولد j'assistais aux préparatifs de la fête. يعني أنا حضرت الاستعدادات للحفل. Les plateaux de gâteaux aux amandes. يعني les plateaux احنا نقولوا سنيوات أو أطباق الحلويات aux amandes باللوز. Et aux dattes وبالتمر. Les dattes هما التمر. Prenez devant moi le chemin du boulanger. يعني سلكت أمامي طريق الخباز. حب يقول أخذتها عند الخباز. J'entendais plusieurs jours à l'avance. يعني سمعت قبل عدة أيام mes amis parlaient des jouets. يعني أصدقائي يتحدثون عن الألعاب. d'habits neufs والملابس الجديدة. habits والملابس ملابس الجديدة. نبداو مع السؤال الأول. avec ta camarade ou bien avec ton camarade يعني مع صديقك أو صديقتك. Regarde le dessin. Écris la phrase complète. Regarde le dessin. انظر الرسم واكتب الجملة كاملة. complète يعني كاملة. Je cuis les gâteaux chez. أنا أطهي الحلويات عند يعني عند من نطهيو الحلويات نطيبوها. L'épicier. L'épicier هو البقال. Le menuisier. Le menuisier هو النجار. Le boulanger هو الخباز. إذن عندما نطهي الحلويات je cuis les gâteaux chez le boulanger. يعني أنا أطهي الحلويات عند الخباز. ما نديرهاش عند النجار وما نديرهاش عند البقال. Quels sont les préparatifs de la fête? Quels sont les préparatifs de la fête? ما هي استعدادات الحفل؟ جو النص قالك جاسيستي au préparatif de la fête. يعني أنا حضرت الاستعدادات الحفل. وش هي الاستعدادات؟ هذا لك نقطتين هو قالهم لك هما تقولوا les préparatifs de la fête. les préparatifs de la fête sont les plateaux de gâteaux aux amandes et aux dattes. Prenez devant moi le chemin du boulanger. هذو هما التحضيرات. يعني من هذا النقطتين نكتبوا حتى النقطة هذه. هذو هما تحضيرات الحفل. ب. lis la phrase. اقرأ الجملة. Le pâtissier. Le pâtissier prépare les gâteaux de la fête. يعني الحلواني يحضر les gâteaux de la fête. حلويات الحفل. Le pâtissier هو le sujet. Le pâtissier هو le sujet. إذا حنا باش نلقاو le sujet لازم نطرحو السؤال qui نطرحو السؤال qui باش نلقاو le sujet. d'accord يعني من qui يعني من كنقولو هنا qui prépare les gâteaux de la fête. من حضر حلويات الحفل؟ هو le pâtissier.
الحلواني. داكوغ. مثلا هنا qui porte le plateau des gâteaux، من حمل أطباق الحلويات؟ c'est le garçon، الولد. يعني نطرحو سؤال qui، نحيو هذا ونقولو qui prépare pardon les gâteaux de la fête؟ c'est le pâtissier. وفي غالب الأحيان لو سوجي يجي هو الأول، هو الفاعل. recopie les phrases plutôt، الجمل، انقل الجمل. souligne le sujet، سطر على الفاعل. هنا نقولو le garçon porte le plateau des gâteaux، يعني الولد يحمل طبق الحلويات. إذا هنا وراه لو سوجي، لو سوجي هو يجي في غالب الأحيان يجي الأول. إذا هذا هو لو سوجي، هذا هو الفاعل. qui porte le plateau des gâteaux، من حمل طبق الحلويات هو c'est le garçon. داكوغ. إذا هذا هو لو سوجي. إذا سوا ديروا اس ولا تكتبوا سوجي. le gâteau est délicieux، الحلوى لذيذة. qui est délicieux، كان هذه نغطيها ندير qui est délicieux؟ c'est le gâteau، الحلوى هي اللذيذة. إذا le gâteau هو le sujet، والسوجي جينيرالمون يجي هو الأول. lis la phrase، اقرأ الجملة. le garçon dessine une carte de vœux. le garçon الولد يرسم بطاقة التهنئة. إذا حنا نعرفوا باللي لو غارسون كي نحبوا كي يقولك غيروا يخليك فراغ، يقولك مثلا لو غارسون ديسين اون كارت دو فو، ديسين اون كارت دو فو حنقولوا إيل، هو يرسم بطاقة تهنئة. لو غارسون نعوضوه بإيل، هذا شفناه في الدروس اللي فاتت. مثلا بابا ريبار لو فيلو، مثلا يعني أبي يصلح الدراجة. إذا بابا باش نعوضوه بإيل، إيل ريبار لو فيلو، هو يصلح الدراجة. داكوغ. إذا نعوضوه بإيل. هنا عطاونا مثالين. remplace le sujet par le pronom il. إذا هنا نقولو لو كادو اي جولي، الهدية جميلة. حنا لو كادو بما انه راهو مذكر راح نديرو il est joli، il est joli، هو جميل. لو بونطالون اي neuf، السروال جديد. neuf حاب يقول جديد، السروال جديد، نقولو il est neuf، هو جديد. لو بونطالون راهو مذكر، لو بونطالون، إذا راح نديرو il est neuf. يعني كي تكون الكلمة هذه الأولى، يعني هذا هو لو سوجي، كي يكون هذا مذكر حنديرو il. داكوغ. وشفناه في الدروس اللي فاتت. lis à haute voix، lis à haute voix يعني اقرأ بصوت مرتفع. Le 12 janvier c'est le nouvel an. Le 12 janvier c'est le nouvel an. Nous fêtons يناير en classe. J'offre 7 cartes à ma maîtresse. 12 janvier هو يوم، هو عام جديد. نحن نحتفل بيناير في القسم. جوفر أهدي هذه البطاقة لمعلمتي. كتشوفوا الست هنا راهي بالأزرق لأنه الدرس هذا الجزء هذا حنديروه على أسماء الإشارة، وركزوا معايا فيه لأنه مهم. إذا في السينغوليي اللي هو حب يقول سينغوليي هو المفرد، والبلوريال هو الجمع. سينغوليي مفرد، بلوريال الجمع. في المفرد هادو أسماء إشارة، أسماء إشارة، هذا، هذه، هؤلاء. داكوغ كيما في اللغة العربية. إذا سيت كارت، هذه البطاقة. في الجمع نقولوا سي كارت. سو بلوزون، هذا المعطف أو هذا المعطف. سي بلوزون هي سترة، ما حبيتش نقول لكم سترة. لماذا؟ لأنه راهي في اللغة العربية لو كان ترجموا تولي مؤنثة، حنا نديروها هي مذكرة. حاولوا أنكم ماشي مالغري نترجموا بالعربية، كاين بعض الكلمات تكون مؤنثة في اللغة العربية، في اللغة الفرنسية هي مذكرة. إذا سو بلوزون نقولوا هذا المعطف. سي بلوزون هاته المعاطف. ست
و سو. داكوغ. هاد الاثنين هذا راهو في لو سينغوليي، ركزوا معايا، هذا راهو في السينغوليي يعني راهو في المفرد، في المفرد راهو في السينغوليي، هاد الاثنين راهو في السينغوليي. في لو بلوريال كي نحبوا نرجعوهم للجمع راح يوليو الاثنين سي، يعني سات في الجمع تولي سي، سو في الجمع تولي سي. داكوغ. هذا لازم تتفقوا عليه باللي سات و سو يولي في الجمع سي. سات هذا est un adjectif démonstratif qui détermine un nom féminin. يعني هذا السات هو عبارة عن اسم إشارة اللي يعبر على اسم مؤنث. هذا نديروه للمؤنث، السات هذه نديروها للمؤنث. و سو نفس الشيء un adjectif démonstratif qui détermine un nom masculin. هذا يعني اسم إشارة للمذكر. هذه نديروها للمؤنث وهذه نديروها للمذكر. وهذا الجمع نديروه للاثنين، للمؤنث وللمذكر. cette peut être remplacée يعني يمكن أن تستبدل peut être remplacée par une ou bien la. يعني كي تقدر تقول une ولا لا نستعملو cette. و ce peut être remplacé par un ou bien le. يعني كي تقدر تقول un يعني نستعملو ce، كي تقدر تقول le يعني نستعملو ce. هذو للمذكر هذه المؤنث. دوك نعطيكم أمثلة. ناخدو مثلا باردون فاليز، ناخدو فاليز، ناخدو ميزون، ناخدو بعض الأمثلة. ميزون، ناخدو ليفغ، كايي، فواتور، في، ليفغ، درناه ليفغ، كاي درناه، بلوزون، يلا، إيماج. ناخذوا هذه الأمثلة فيها بركة. هذه الأمثلة إذن أنا لو كان نقول لك واش تحط هنايا فاليز، حنا نقدروا نقولوا كما قلت لكم هنايا، نقدروا نقولوا إين فاليز ولا لا فاليز، نفس راهي في المؤنث. إين فاليز يعني راهي مؤنثة، فاليز راهي مؤنثة، بما أنها مؤنثة حندير ست فاليز. ميزون، إين ميزون حنقولوا ست ميزون. ليفغ نقولوا ان ليفغ، ان ليفغ، إذا حنقول سو ليفغ. كايي نقولوا ان كايي راهي مذكر، إذا حنقولوا سو كايي. داكوغ. فواتور نقولوا اون فواتور راهي مؤنثة، إذا حندير سيت فواتور. في راهي مؤنثة حنقولوا سيت في. بلوزون راهو مذكر معطف، بلوزون ان بلوزون، إذا حنقولوا سو بلوزون، باردون سو بلوزون. إيماج، إيماج نقولوا اون إيماج يعني صورة، إذا حنقولوا سيت إيماج. داكوغ. هذه للمؤنث للمذكر، للمؤنث للمؤنث للمذكر للمذكر. داكوغ. حنا دوك هنا قريتو منا سي هي في البلوريال، إذا حنا كي نحبو نرجعوها في الجمع، هنا راهي في المفرد السينغولي، كي نحبو نرجعوها للجمع نقولوا سيت فاليز، نقولوا سي فاليز. سيت ميزون في الجمع نقولوا سي ميزون. سو ليفغ نقولوا باردون نكتب غير سي، سي فاليز، ما تنساوش الاس لانه كاين اس. سي ميزون، الاس ما تنساوش، حذاري سينو يحسب لكم خطأ. نقولوا سي ليفغ، تنساوش الاس. سو كايي، سي كايي، ما كاش فرق بين سات و سو في الجمع، هو نفسه ديروه كاع سي، اذا نقولوا سي كايي. وما حذاري حذاري، هذا هو الخطأ، حذاري الاس ما تنساوش، راكو في الجمع. نقولوا سيت فواتور، سي فواتور، اس حذاري. سيت في، سي في. انا نسطر لكم عليه باش ما تنساوش، يعني تذكروه، بلا كنت في الجمع تنساو الاس، حينقص لكم عليه. سي بلوزون، سو بلوزون، سي بلوزون. سيت ايماج، سي زيماج. داكوغ. نتمنى انه يكون واضح من خلال هذا المثال. نكملوا الدرس. قال complète le dialogue par cette, c'est, ce. يعني أكمل هذا الحوار ب cette هذه، هذه للجمع، و ce هذا. dans la libraire يعني في المكتبة. تانينا tu veux acheter، عندنا اس هنا، إذا حنديرو سي.
tu veux acheter ces crayons هذه الأقلام ou ardoise نقولوا un ardoise ولا une ardoise إذن très bien نقولوا une ardoise نقولوا cette ardoise ou cette ardoise راهي مؤنثة d'accord ou cette ardoise أميرة non أميرة قالت لا livre نقولوا un livre بما أن نقولوا un livre راهم دوكا نقولوا ce non ce livre est gomme هي ميم نقولوا une gomme إذا نقولوا et cette gomme حنديروا cette تاع المؤنث مذكر حذاري je mets هنا عندي s ركزوا كي يكون الاس هنا شوفوا دائما الكلمه اللي تجي موراها هنا عندي اس اذا حندير تاع الجمع je mets ces affaires انا اضع هذه les affaires dans في باني نقولوا ان باني في السله نقولوا ان باني راهو مذكر اذا حنقول dans ce panier اذا تانينا tu veux acheter ces crayons ou cette ardoise أميرة non ce livre et cette gomme je mets ces affaires dans ce panier هنا حتقراو لا فراز اكسكلاماتيف هي الجملة التعجبية وهذه الإشارة هذه هي لو بوين ديكسكلاماسيون سي لو بوين ديكسكلاماسيون وهذه كومبليت حنقولوا لها لا فراز اكسكلاماتيف quelle belle carte de vœux حذاري الجمل دائما تبدأ ب ماجوسكول بحرف كبير وتنتهي كما هنا راهي سي اون فراز اكسكلاماتيف اذا حتنتهي بعلامة التعجب. هنا وصلنا لنهاية هذا لا فيديو. الى فيديو اخرى باذن الله. اترككم في رعاية الله وحفظه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.